السلام عليكم يا ثاني. رح نبدأ بحل ورقة عمل العلوم للوحدة الثانية اللي هي الصوت والضوء. السؤال الأول: املأ الفراغ بما يناسبه في كل من الجمل الآتية. السؤال الأول: العضو المسؤول عن سماع الأصوات. احنا كيف يا ثاني بنسمع الأصوات؟ عن طريق الأذن. أحسنتم يا ثاني. السؤال الثاني: العضو المسؤول عن حاسة اللمس هو يا ثاني الجلد. الجلد هو المسؤول عن حاسة اللمس. طيب، الإصبع الذي يساعد على إتقان الأعمال، ما هو هذا الإصبع؟ الإبهام. أحسنتم، الإبهام. طيب، من الأغذية التي تساعد على بناء الجسم يا ثاني. إذا أغذية تساعد على بناء الجسم اللي هي الحليب والأجبان وأيضا اللحوم. خلينا نحط يا ثاني اللحوم برضو، الحليب، الجبن، هذا جميعه يساعد على بناء الجسم. وأيضا البقوليات حكينا اللي هي الحبوب. طيب، السؤال الخامس: من العادات الصحية التي تبقي الجسم قويا. احنا شو حكينا يا ثاني من العادات الصحية التي تبقي الجسم قويا؟ اللي هو ممارسة التمارين الرياضية. التمارين الرياضية. السؤال الثاني يا ثاني: أضع دائرة حول الإجابة الصحيحة لكل مما يأتي. أحد الآتية يقي الجسم من الأمراض. مين اللي حكينا عنه يا ثاني يحمي الجسم من الأمراض؟ اللي هي الخضروات والفواكه، ولا البطاطا المقلية، ولا الزبدة؟ إذا يا ثاني حكينا الخضروات هي التي تحمي الجسم من الأمراض. طيب، السؤال الثاني: أي الأغذية الآتية تمد الجسم بالطاقة؟ حكينا يا ثاني هي الزيوت. الزيوت والزبدة هي التي تمد الجسم بالطاقة، اللي هي ثاني زيت الزيتون. تفاح ولا السبانخ ولا زيت الزيتون؟ طبعا نحط دائرة على زيت الزيتون. السؤال الثالث: الغذاء الذي يشتهر فيه أهل الأردن. أهل الأردن إيش يا ثاني أكثر إشي بيطبخوا، أو الغذاء اللي مشهورين فيه؟ منسف، بيتزا، ولا المكبوس؟ لا، نحن مشهورين بالمنسف. طيب، السؤال الرابع: أي الأعضاء الآتية تعد من أعضاء الحس؟ أي ثاني من الأعضاء الآتية تعد من أعضاء الحس؟ اليدين، القدمين، اللسان. رح نحط يا ثاني على اللسان لأنه هذا يعتبر تذوق، صح؟ عن طريق التذوق. أعضاء الحس اللي هي الحواس الخمسة، اللي هي التذوق عن طريق اللسان. طيب، ثاني عندي هون صورتين. الصورة الأولى اللي هي عبارة عن ماذا نسمي هذا العضو وما هو وظيفته. طبعا هذه نسميها أعضاء داخلية يا ثاني. ليش؟ لأنها هي موجودة داخل جسم الإنسان وإحنا ما بنشوفها، صح؟ بس إحنا بنعرف إنها موجودة داخل جسم الإنسان. العضو الأول اسمه الرئتين. اسمه الرئتين. شايفين ثاني؟ ما عندنا احنا رئة واحدة، عندنا رئتين، هاي واحد وهي اثنين. طيب، شو وظيفة هذه الرئة؟ تساعد على التنفس. إذا يا ثاني تساعد الرئتين على التنفس. أما اسم العضو الثاني، طلعوا لي يا ثاني على الصورة الثانية، هذا نسميه القلب. على ماذا يساعدنا القلب؟ إيش وظيفته هذا القلب؟ ضخ الدم إلى جميع أعضاء الجسم. إذا ضخ الدم. لوين بضخ الدم؟ لجميع أعضاء الجسم. جميع أعضاء الجسم. يلا ننزل يا ثاني على السؤال الرابع: أصل الصور الآتية بما يناسبها. طبعا ثاني في عندي مجموعة من الصور بدنا نحط عليها نوصلها مع الغذاء الصحي أو الغذاء الغير صحي. طبعا احنا حكينا ثاني الغذاء الصحي هي تناول كميات معتدلة من الغذاء مع شرب كميات كافية من الماء.
وأيضا يا ثاني حكينا عن الغذاء الغير صحي اللي هو فيه كميات كبيرة من السكر والملح والدهون. طيب إذا يا ثاني حكينا الغذاء الغير صحي زي الوجبات السريعة والحلويات، هاي غذاء غير صحي. أما الفواكه والخضار الأجبان الألبان هاي يا ثاني كلها تعتبر غذاء صحي. طيب الصورة الأولى اللي هي عبارة عن وجبات سريعة اللي هي وجبة البرجر، هل هي تعتبر غذاء صحي أو غذاء غير صحي؟ طبعا رح تحكوا لي يا مس إنه هو غذاء غير صحي لأنه بكون في كميات كبيرة من الدهون والزيوت، صح يا ثانية؟ وأيضا الأملاح. طيب الآن الصورة اللي بعديها اللي هي صورة بيض وحليب ومشتقاته، طبعا هذا يعتبر غذاء صحي يعمل على نمو الجسم. أما بالنسبة يا ثانية للصورة الثالثة اللي هي هون عندنا اللي هي مجموعة من الفواكه والخضار، هذه تعتبر غذاء صحي لأنه يا ثاني هذه الأغذية تحمي الجسم من الأمراض. أما السوس الموجود قدامنا هاي يعتبر من الغذاء الغير صحي لأنه يحتوي على كميات كبيرة من السكر. طيب السؤال الخامس، اذكر الحواس التي تستخدمها الطفلة بالصورة. هذا السؤال مر معنا في أسئلة الوحدة أو أسئلة الدرس. طيب ثاني بالنسبة لأعضاء الحس، احنا حكينا أعضاء الحس اللي هي الحواس الخمسة، البصر، السمع، الشم، التذوق، اللمس، صح؟ طيب عندنا في الصورة الموجودة قدامنا البنت بتستخدم حاستين. الحاسة الأولى اللي هي حاسة البصر عن طريق العين، تنظر إلى الكتاب عن طريق حاسة البصر، والحاسة الثانية اللي هي مسك الكتاب، تمسك الكتاب عن طريق اللي هو حاسة اللمس، اللي هو اللمس عن طريق الجلد، حاسة اللمس. طيب ثاني بالنسبة للوحدة للأسئلة الموجودة عندنا هون بورقة العمل، هذه الأسئلة تخص الوحدة الأولى والوحدة الثانية فقط الصوت، يعني لا يوجد هنا عن الضوء. بعت لكم ورقة عمل أخرى فيها أسئلة عن الضوء. إذا هذه تخص اللي هي الأغذية، الوحدة الأولى اللي هي العادات الصحية. الوحدة الأولى اللي هي جسم الإنسان وصحته، بالوحدة الثانية فقط الصوت. الضوء بعثنا لكم ورقة عمل أخرى غير هذه الورقة. طيب ثاني احنا من هيك بنكون أنهينا هذه الورقة، يعطيكم العافية.